Hello les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère que Omar Bekher. Je suis très heureuse de vous retrouver dans une nouvelle vidéo sur ma chaîne. Comme Samiha, la chaîne Oui Samiha. Et avant de commencer, j'aimerais bien vous remercier de tous vos messages, vos commentaires. اي حاجه كتصيفطوها لي زوينه تبارك الله 100% ديال الميساج اللي كيوصلوني كلهم زوينين كلهم فيهم لا كرياتيفيتي وشحال من حاجه. Ça me rend vraiment heureuse et surtout ça me rend fière حيت je suis très fière de vous اولا حيت تبارك الله كتسمعوا الهضره كتسمعوا لي كونساي vous les appliquez sur le champ كيوصلوني بزاف لي بروغرام الا دخلتوا الانستغرام غادي تشوفوا لي زابليكاسيون تبارك الله الناس لا كرياتيفيتي ديالكم انا كنعطيكم واحد النصيحه اون جينيرال نتوما كديتايوها سولون لي سيتوياسيون وهادشي اللي بغيت تكون عندي اون كوميونيتي زوينه قاريه حيت هاد لا جينيراسيون ديال 17 19 18 صعيبه شويه صعيب تفهمها صعيب ترضيها صعيب تفهم معاها بزاف د الحوايج سي نورمال سي لاج دو بوبرتي سي لاج où la personne veut se révolter c'est normal mais ce qui n'est pas normal c'est que في هاد لا فاز ما كتبغيش تشوف هذاك الولد ولا هذيك البنت كيخرج على راسو donc c'est ça mon objectif ce n'est pas juste vous donner des cours des méthodes etc parce que déjà انا je suis pas prof je suis une jeune بحالي بحالكم غير عندي un savoir et surtout un savoir être هو اللي بغيت نبارطاجي معكم باش او موان كنحاول انني نساهم بواحد الحاجه اللي هي كنحاول نبين الجانب الزوين ديال هذيك لا جينيراسيون دونك انا جو سيبل هادوك لي بيرسون ديال انتر 16 et 19 ans pour que je sois honnête avec vous نهضر معكم بواحد لو لونغاج كلير انا كيبقى فيا الحال كون جو سور وكنلقى واحد باقي صغير الى ابين 16 17 وما كيقراش خارج كيخسر الهضره كيخسر الشارع il parle de n'importe quoi راسو خاوي كيتنمر على الناس ça je veux pas savoir sur mon pays sur ma ville sur ma famille انا كنحس راسي مسؤوله حيت نقدر الا قدرت نعاون بشويه كنحس راسي مسؤوله عندي لا كاباسيتي انني نعاون كنحس راسي مسؤوله وهادشي اللي بغيت نوصل لكم انه كل واحد فينا مسؤول على افعاله حتى على افعال الاخرين حيت vous devez être un modèle les autres وهادشي اللي قرينا في الفلسفه انه المجموعه ما كتبدلش الا ما تبدلش الفرد الا كان كاع الافراد خايبين راه المجموعه كتكون خايبه المجموعه سوني كان ريزولتا ديال الافعال ديال الفرد داكشي علاش كنقول لكم ربطوا الحاجه بالواقع باش تفهموها anyway انا في ياقوت الهضره خصني نسكت نبداو الكور ديالنا ديال اليوم ولو كور ديالنا ديال اليوم كونسير لا سويت ديال لي 6 ديرني شابيتر ديال لا بوîte à merveille بقاو معايا. Alors les amis, on a déjà entamé les 6 premiers chapitres. شفنا le résumé ديالهم هضرنا على البيرسوناج هضرنا على quelques petits détails درنا vue générale على le roman وحطيت لكم by the way les captures في mon compte Instagram parce que كاين des personnes qui veulent les garder. Question de faciliter l'apprentissage pour eux في la préparation. Donc غادي نتلقاوهم sur mon compte Instagram ودابا غادي نشوفوا les 6 derniers chapitres. وصلنا لو chapitre 6 ديجا درناه دابا غادي نشوفوا لو chapitre 7. Le chapitre 7 فيه بزاف ديال les événements تا هو. Alors هاد les événements qui ont marqué le chapitre 7 هما le jour ديال عاشوراء ولا في ديال عاشوراء. Le narrateur nous a parlé les femmes qui ont acheté les tambours, les bandirs, l'occasion du Ashura. Comme toutes les femmes marocaines مازال هاد le rituel باقي عندنا لدابا. Ou aussi il a parlé son jeu avec حموصة ليلة ديال عاشوراء. il nous a parlé aussi على la récompense اللي عطاتو كنزة حيت فرح بها عطاتو كمشات ديال جنجلان سيزام. je sais pas في لو رومان واش il fait référence جنجلان كوم واحد الحاجه اللي ديال الناس اللي لاباس عليهم مهم يمكن بكري كان شحال هذا الجنجلان عنده قيمه كبيره بالناس. و il nous a parlé aussi على لي فيتمون جداد ديالهم اللي كان ديجا شراتهم ليه ماماه من القيصريه اللي لبسهم لا جورني ديال عاشوراء واللي مشى بهم للمسجد. arrivons au chapitre 8 اللي وقعوا فيه تا هو بزاف ديال الاحداث لي زيفينمون واللي كان ان بو سبيسيال باسكو وقع في واحد الفصل اللي هو ليتي. et les événements sont les suivants. Sidi Mohamed
تحولوا من المسيد اللي كان كيقرا فيه ولا كيقرا مزيان، حيت جا الصيف جا الصهد ما بقاوش كيستحملوا في ديك البلاصه اللي كان فيها المسيد. دونك تحولوا لواحد سانكتوير، بلاصه كاين ضريح بور لاميليوراسيون ديال لابرونتيساج. واحد المساله غادي نشير ليها كنت بغيت نقولها لكم في شابيتر 7. ملي تكونوا كتكتبوا مسيد مثلا لاله زبيده، لاله عائشه، سيدي محمد اكسيتيرا، كتبوا لي زانتيتولي اون ماجوسكول. الاول كتبوا اون ماجوسكول باش كتبينوا انه اسم ديال شي حاجه ولا بلاصه ديال شي حاجه اكسيتيرا. مثلا فاش كنكتبوا سميت مدينه ولا سميت هذاك، واخا تكون وسط الجمله كنكتبوها اون ماجوسكول ماشي اون مينوسكول، باش كنبينوا انها راه سميت شي واحد ولا شي بلاصه اكسيتيرا. دونك هادي ا retenir. لو دوزيام ايفينمون اللي وقع كيف مكتوب عندكم: لو بير انونس ا سا فام سون انتونسيون دو لي مني او سوق. بغا يديها عند الذهبيه باش يشري ليها ان براسلي ولا الذهب، باش يشري لها الذهب كوم كادو، وهي غادي ترفضو بحجه انه غادي يجيب لو مالور اكسيتيرا. دونك سي نورمال. شحال هادي كان هاد النوع اللي سورتو ديال لي فام اللي كتقول لراجلها ما نشريوش بزاف ديال الحوايج، ما نبينوش اننا عندنا الفلوس حيت غادي الناس يضربونا بالعين موفيزاي. هذه كانت معروفه شحال هادي كنت كنقراها في شي كتوبه، داكشي علاش. دونك بالنسبه لها هي غادي يجيب لو مالور للدار. Le chapitre 8 c'est marqué aussi par l'événement ديال la visite de لاله عائشه لاله زبيده، باش تقول ليها لا بوفر ان راجلها تزوج عليها، سي رماريي افيك اون بيتيت في صغيره ديال الكوافور، تزوج بنت صغر منه. ميم سي كو عائشه مسكينه ضحات معاه وبعت معاه الذهب اي تو، رجال غداره لو مسيو il est pas reconnaissant. Anyway, l'événement الاخر اللي هو سيدي محمد tombe malade et on peut remarquer clairement que سيدي محمد كيحاول انه ديما يدراماتيزي ويبين انه ديما مريض ديما مسكين، يسو فيكتيميزم اكسيتيرا. دونك انا ما كنصح اي واحد اللي يتبعني انه يدير بحال سيدي محمد ويدراماتيزي حياته باسكو سي با كونسيي. وصراحه ديال الحاجه الوحيده اللي خلاتني ما نبغيش لو رومان بزاف وكو جو بو كريتيكي في هذا لو رومان هو لو درام اللي كيحاول يدير ديما، وسون ايغويزم اللي كيحاول ما يبينوش دغيغ لي لين. الوغ في لو شابيتر 9 وقعوا كيلكو ايفينمون، بينهم واحد ليفينمون كي بولفيرسي ديزون لا في ديال محمد. اول événement déjà, comme vous pouvez le remarquer, Sidi Mohamed souffre de la fièvre, encore il parle de sa maladie, et son père annonce sa perte de son capital au souk, حيت كان مشى لواحد لي زونشير ديال الحيك. لي زونشير هما المزاد العلني، وضع له الكابيتال ديالو كامل، سكيفي خاصو يمشي يخدم في واحد كوم مواسونور يعني حصاد في لي زونفيرون ديال فاس. دونك غادي يبعد عليهم، غادي يبعد على لا فامي. سا ماما وليت كتقول صابتنا العين، صابنا لو مالور اكسيتيرا، وجات عندها صاحبتها لاله عائشه ونصحاتها انها تمشي لعند سيدي العرافي. Et arrivons au chapitre 10 qui s'est marqué par هاد les événements اللي غادي نقول لكم دابا. la visite de سيدي العرافي، مشات عنده لاله زبيده، et également la visite ديال un messager من اللي جا عند لاله زبيده de la part de son mari اللي هو le père ديال سيدي محمد. جاب ليها un message de la part de son mari. Et l'avant-dernier chapitre c'est marqué par les disputes, les ennuis ديال مولاي العربي avec sa nouvelle épouse. هادشي اللي نقلاتو ليهم سلامه لا ماريوز دايوغ هي اللي زوجاتهم، وكانت كطلب سماحه من لاله عائشه على قبل لو مالور اللي تسببات ليها فيه، وقالت ليها انه مولاي العربي عنده اون غيزون ديال الزواج واللي هي انه كان باغي الولاد، داكشي علاش تزوج عليك ببنت الكوافور. وزهور كانت معاهم في لا كونفرساسيون. دونك فريمون شابيتر في غير لا كونفرساسيون ديالهم. هذا هو ليفينمون كي ا ماركي هاد لو شابيتر. Alors le chapitre 12, le dernier chapitre, اللي وقع فيه un événement très spécial pour le narrateur واللي هو le retour ديال عبد السلام son père. Aussi c'est marqué par le divorce ديال مولاي العربي avec la fille du coiffeur طلقوا. Et aussi il raconte toujours la solitude, mais هاد المرة عاود la solitude accompagné par ses propres amis, هادوك les amis imaginaires ديالو qui s'occupe de sa boîte à merveille اللي هي la source ديال sa solitude. دونك les amis هكا نكونوا سالينا لو ريزومي ولا لي ريزومي ديال كاع لي شابيتر ديال لو رومان اوتوبيوغرافيك لا بواط ا ميرفي.
et j'espère que cette la vidéo تكون نفعتكم ولا غتنفعكم ان شاء الله pour le régional ou là pour la préparation. Je vous souhaite un très très bon courage et on se dit à très bientôt. Bye bye.